يا سهيمي وش تقول يا هبيب وش تقول يا بكيين العقول كل واحد صار يمع درب يا شعب الذلول عقب شبات نارها والعيا نار في راس المتيرة صحابنا قدامي يسرى الليل كل اليابا يعطامي واجيبي يا حبيب قوم خلت ملعب تشتب نار لين نعرف القرار لا تجامل للكبار ولا تجامل للصغار عقب شبات نارها والعيا نار في راس المتيلة والعي يا صاحبي والله عدل الميل يا صاحبي والله عدل الميل والعلم كل الناس تدريبه ما نقول لا تريح يا العصيني ومخدوم وان بغيت تقوم قوم لا تدخل بيننا فالسالفة مالك لزوم بعد شبات نارا واللي هي نار في راس العصيني واللي هي البرد لا حد وبجاك السهيل وانت تطالب حرب وعتيبة والله اني ما علي من الكبير ولا الصغير وانت شاعرنا الكبير والضعيف يموت لو قلبك كبر قلب البعير كان شبعت نارا جنبوا عم السرجي لا جنبوا عن الثان لو السجة أحد عيونك كأنها الدربين واحد يحط عيوني تركيبة كان تبغى لا نوقفها على علم القصة وانت حلاف بالحصى قول يا صيام من فضلك تدرب لي عصا عقب شبات نارها والعيا نار في شوشته بيض أنا معك في وزني ولاتين واللي تغني بهني غني من معين حان بهجين حان طار مع الطيور واكتسب كل الامور ما نشوف الوقت فيها ميول والدنيا دبور عقب شبات نارها والعيا نار في راس المتيلة والعيا
لن كان ما غابت نجوم الشيل كل من يابا يدوي مطالبه إن حذفت الدال والعرض أن يحذف رجل عود وإن بغيت تعود عود ما بقي من حلمة الشيطان عندك غير عود أقضي شبات نارا والله يا نار في جسم العصيمي ابني سنة وتعطيه بالنوهين اكيد ما يتركها ناديبه يا العصيمي غبت عنا ثم طولت الغياب ثم حاربت الشباب ما تبى الواحد يحصل لا طعام ولا شراب بعد شبات نارا يا ليت صب سليمي فوق هذين ليش الخطايا عودة يا شيبة كان جاهل خل زغمك عند زغم المربع كل ما جاء تبلعه لا تحسب اللي يمروا لك ثلاثة واربعة عقب شبت نارها واللي يا نار في راس الفتيه